عن طريق الصدفة التقوا. لا يا مدام، 100 دولار على المطار بكفي. وبين بيئته الفقيرة وعالمها الغني، جوزك قرر يتخلص مني. تجمعهم هالسيارة برحلة من العمر. بسرعة، إذا بتزبط منهم بعطيك 500 دولار. انتبه، كثير ممكن يوقعونا بالوادي. يوقعونا بالوادي؟ أهلين. عمار شلق، نادين الراسي، خليك معي الجمعة 9:30 المساء على LDC.